دابا غنركب هذا اللي بالحمر، هذا صغر، هذا شي شوية واسع. راه ماشي هنا فين كاين سميتو، راه هاد الحفرة هادي فين كاين السر. غير هنا الحلة ديال الصباط هي اللي كتخليك انك تخدم الغلط باش ما يوحلش فيها. اما الا كانت ضيقه بحال هادي راه تخدم بها غير رقيق، بحال دابا هادي غتخدم بها رقيق. une fois دير القيطان ولا دير المزنزل ما يدخلش هنا، ما يدخلش، غيولي مزير. في حين انه رقيق تيتبت، الرقيق تيبقى تيدخل ولكن تيتبت، لان ما خصوش توسع هاد الحلة هادي مزيان. الا وسعتها تيولي يلعب، ملي تيولي يلعب تيولي يهرب ليك. ولكن اللي حاكم هو هاد الحفرة هادي والطريقة باش نفيكسي، يعني التوازن باش نفيكسي، باش ما يجيش مايل هكا ولا هكا، ولا المهم ما يكونش فيه شي ميلان ولا ما يهربش من تحت الصباط. اذا هادو هما ثلاثة الامور وثلاثة العوامل اللي تيخليو الصباط يخدم. اما مسالة ديال نعمرو بالنحاس ولا بالدون، هذيك هي هضره. كاع اللي تيعمر يعمر بالنحاس وتيعاود سميتو، راه الثقبه ما تتبقاش بحال، يعني هاد الثقبه هادي ما كتبقاش مفينيه بحال هادي، كتولي تشنتف ليك وكتولي تقطع، وبعض المرات كتغير الاتجاه. يعني انت كتثقب جهة تتولي مميله لك الطرسان. على اين حنا الطرسان كنجيبوه، عفوا الصباط كنجيبوه وكنخدموه بالطريقة ديالنا. دابا حنا غادي نركبوه اللي غنخدمو به الغلط. حنا دابا غادي نخدمو نفتل العادي هو هذا. une fois تحط الصباط يتير، خصو يتيري، خصو يجر، خص الطرسان يتجر راسو. يلاه ركبتو، دابا غادي نخدم به. دابا هذا مفتلو طرسان. قرب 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 يدك لهنا جهة الضوء. هذا مفتلو طرسان، فهمنا؟ دابا نجربو مزنزل وطرسان بهذا النيت بنفس الصباط. في الاخر غندير مزنزل مورا طرسان، ممكن ندير 3 طراسن ولا 4، ماشي مشكل. اذا ها انتم شو الخدمة ديالنا. قرب قرب قرب. اذا هذا مزنزل مع الطرسان ديالو جا مزيان. هذا يخدم لك مزنزل ويخدم لك القيطان. هذا راه القيطان على واحد ديال الزواق هذا. ما كاين لا تكماش لا والو، غادي مزيان. راه هي القيطان على ديال الخدمة الغليظ. ها هو غادي الراس. قيطان هو غادي مزيان، يعني غادي في هذاك سميتو ما كيتقلب ما والو. صورتو قرب شوية باش يبان، يعني كيتم غادي على داك الوجه ديالو. راه ما عنديش باللوان باش يبان، ما كيتقلب ما والو. ها هو القيطان ديالنا. اذا هذا يخدم لك مخرص الطرسان العادي مخرص، وخدم لك القيطان، وخدم لك الكابلي، وخدم لك المزنزل، وخدم كلشي. حنا دابا غادي نحيدوه ونركبوا الاخر اللي تيخدم غير الرقيق، حيت اللي ما يخدمش لك القيطان. هنا فين كاين الفرق، ممكن يخدم لك ربما المخرص ولكن ما يخدمش لك المزنزل والقيطان. دابا غادي نحيد هذا. هذا خويا السي محمد، انا غنطراسي déjà، نطراسي بالاحمر، كي نزيد نطراسي بالاحمر باش نصيفطو لك تعرفوا راه هو باش خدمنا. دابا هذا مفتل رقيق، هنا هو المفتل ديالنا غادي لراسو. حيدو هذا، هاتي تيري لراسو. نديرو التوب دابا. انت خويا السي محمد، الخدمة صور صور الخدمه، شفتها كيفاش غاديه. هذا راه الصبيبطات ديالك، تنصورهم لك باش تشوفهم، باش تعرف الخدمة ديالك كيفاش، الصبيبطات ديالك كيفاش دايرين. حيت انا عرفتك ملي شفتك تتاكد وهذا، قلت نصور لك فيديو تشوف الصبيبطات ديالك كيفاش دايرين. كاع الصباط اللي تنخدمو هنا هكا داير. بلاتي نزول. دابا هذا غادي نطراسيه بالخضر، حيت دائما ديال الرقيق تندير ليه الخضر. انت هو الصباط ديالك، ها ديال الغليظ، ها ديال الرقيق، فهمنا؟ وهاد النوعية ديال الصباط انا اللي كتخدم ليا، من غيره راه ما تيصدق لياش، راه غير الحديد ديالو يبين لك، فهمنا؟ السلام عليكم. اذا الصباط شفتوه على عينيكم كيفاش داير. هذه واحد الرسالة لدوك العلماء والعالمات اللي كيدخلوا التعليق تيقول لك اودي الصباط كتشريوه ب 20 درهم وكتبيعوه ب 100 درهم، حشومه عليكم. اول حاجة حنا ما كنبيعوش الصباط، حنا كنصاوبوا الصباط. كاين فرق، الا بغيت نشري الصباط ونعاود نبيعو، نشريه ب 20 درهم ونبيعو ب 30 درهم حتى 40 درهم، حلال عليا نربح انا فيه شي شوية. انا الصباط كنشريه وكنعاود نخدم عليه، يعني كنعاود تندير ليه اعاده التدوير، كنعاود نهيكلو، كنعاود نريقلو، كنعاود نعدلو، نموديفيه باش انه يخدم ليا الطرسان بواحد الطريقة اللي هي دقيقة جدا. هاد الخدمة هادي الا كنتي انت ديرها حتى ب 100 درهم انا نعطيك صباط فابور، فهمنا؟ نصيفطك الصباط فابور وخدموا اخويا انت ب 100 درهم وبيعوا الناس ب 100 درهم، انا نعطيك هاد 100 درهم. الا كنتي انت غتلوح الخدمة من يدك وتمشي تبدا تريقل في عباد الله في الصباط، ريقل الصباط حكو حفرو وفيكسي وبقى ضارب معاه باش يتيري لك الطرسان، كنتي غدير هاد الخدمة هادي النهار كامل وانت خدام في صباط واحد، في الاخر تقول لي غتبيعو ب 30 درهم ولا 40 درهم، راه ما يمكنش. ولهذا الله يجزيكم بخير، شي حاجة اللي ما كنتيش تديرها وما كنتيش مجربها وماشي حرفتك، بلا ما تبقى تدخل تبان في التعاليق، تفهمنا؟ اذا الصباط حنا كنخدموه وكنضربوا فيه تماره، ولكن ما يمكنش نضرب تماره فابور، راه تنضيع النهار ديالي والوقت ديالي والخدمة ديالي. السلام عليكم.